Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عز نيتي، مرحبا بكم في درس جديد او فيديو جديد. درس اليوم ان شاء الله غادي يكون هو الدرس الاول من سلسله تعلم اللغه الفرنسيه لجميع المستويات. غادي نبدا ان شاء الله معكم بواحد لا ميثودولوجي، بواحد لا فاصون اللي غادي تخليك كابابل انك تشد لا لونغ فرونسيز، تشد لي ريغل ديالهم بواحد لا فاصون اللي هي كوريكت 100% او هي صحيحه 100%. ما عليك غير تابونا في لاشين، تفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد، وتبارطاجي لاشين مع لي زامي ديالك، مع لا فامي ديالك وفي لونطوراج ديالك هكا ان شاء الله، باش بزاف ديال الناس يحاولوا يستافدوا، وهكا حتى انا باش نتحفز ونستمر ان شاء الله في العطاء. الوغ غادي نشرح بواحد الطريقه جديده ان شاء الله. ما غاديش نبدا لكم بحال من الاول وحنا غادي ندير لكم بالحوايج اللي خصكم تعرفوهم باش دغيا تتعلموا. من خلال الملاحظات ديالي ومن خلال التجربه ديالي تلاحظت بان اغلبيه ديال الناس تيبغيو يتعلموا، فاش يبقاو غاديين وتيتعلموا تيجي واحد الوقيته تيحسوا بالملل، تيحسوا ما تبقاش عندهم داك الشغف وديك الرغبه، وتيحبسوا هذاك لابرونتيساج، ما تيحبسوا داك التعلم وما تيكملوش. فهمتوا؟ وتيقولوا بان اللغه شي حاجه اللي هي صعيبه، وتيقولوا بالاخص اللغه الفرنسيه شي حاجه اللي هي صعيبه. باغ كونطخ لا لونغ فرونسيز سامبل، وخصك غير تعرف لها الطريقه الصحيحه كيفاش غادي دير التعلم. هذه الطريقه الصحيحه هي اللي غادي نعلمكم ان شاء الله بواحد الطريقه انا اللي من خلال التجربه ديالي ما متبع حتى شي سيستيم بيداغوجيك. فهمتوا؟ حتى داك لي سيستيم بيداغوجيك ما عطاوش الاكل ديالكم، عطاو الاكل ديالهم كره الدراري يتعلموا في المدرسه، ماشي يحتاجوا يدخلوا اليوتيوب ويبداو يقلبوا. اتفقنا؟ الوغ هذاك لي سيستيم هذوك كيف تنقولوا اكل عليهم الدار. حيت كاينين دي جون اللي تيديروا دي شين وتيبداو يشرحوا بهذاك السيستيم بيداغوجيك. هذاك السيستيم راه ما واكلش، حيت كون كان واكل راه الناس تعلموا في المدارس. اتفقنا؟ خصنا دي ميثودولوجي اللي هما جداد، نشوفوا كندا كيفاش تعلموا الناس، نشوفوا بريطانيا كيفاش تعلموا الناس. هذوك هما اللي خصنا نتعلموا. اما بقينا متبعين داك السيستم اللي تتبعوا فرنسا باش وكانوا تعلمونا به، ما تنتعلموش به. باش نقول لكم الصراحه، هذاك السيستم ديال دوز الامتحانات، ماشي سيستم انك تعلم لا لونغ باش تكومونيكي بها، باش تخدم بها، باش حتى لا سافرتي. نو، هادشي ما كاينش نهائيا. فهمتوا؟ تنتمنى ان الفكره تكون بانت لكم. هادشي علاش لي جون اللي تكونوا قراو في البريفي بالبابور لي جون اللي قراو في البيبليك، تلقى لي جون اللي قراو في البريفي احسن من الدراري اللي قراو في البيبليك. علاش؟ حيت ما تيتبعوا لهمش سيستيم بيداغوجيك اللي تيقراو عندنا في المغرب. اتفقنا؟ راه نفس الدروس، ولكن ما تيتبعوش بنفس لا ميثودولوجي اللي تنخدموا بها في لي زيكول بيبليك، تيتبعوا طريقه اخرى. اتفقنا؟ يعني ما خصناش نبقاو راهينين بداك الحوايج حيت ما عطاوش الاكل ديالهم. باش نكونوا شويه واقعيين، خصنا نختاروا، خصنا نبتكروا طرق جديده اللي تخلي الناس يتعلموا دغيا ويتعلموا بواحد الكيفيه اللي هي جميله او ميم طون فعاله. الوغ نبداو على بركه الله. خصك تعرف اخي اختي، خصك تعرف واحد القضيه، بان في اللغه بصفه عامه اللغه اللي بغات تكون فيها جمل. اي لغه كيف ما بغات تكون، باش نعبر، باش نكتب، باش ندير اي حاجه، باش نقرا، تيكونوا دي فراز، تيكونوا جمل. لو نويون زعما النواه ديال اي جمله كيف ما بغات تكون هو لو فيرب. شنو هو لو فيرب، هو النواه ديال اي جمله. اي جمله كيف ما بغات تكون عندها النواه، والنواه هو كل شيء. اتفقنا؟ الا ما كانش النواه ما كاين والو. تقريبا جميع الخلايا اللي خلقهم الله عز وجل فيهم النواه. اتفقنا؟ هما اللي تيكونوا في السونطر، ما عدا بعض الخلايا، بالاخص بعض الخلايا اللي تفاش نهضروا على لي باكتيري، كاينين دي باكتيري ما عندهمش النواه. فهمتوا؟ تيكون ما عندهمش النواه، بلا ما ندخلوا حنا في لي ديتاي. مي اغلبيه ديال اي حاجه خلق الله عز وجل فيها النواه. حتى لا فراز، اي فراز كيف ما بغات تكون، حنا تنهضروا على اللغه الفرنسيه، لا فراز ولا لونغ فرونسيز نويون ديالها هو لو فيرب. الوغ لو فيرب هو العنصر الاساسي اللي خصك انت تشدو. هادشي علاش هو الدرس الاول اللي غادي نديرو هو لو فيرب. هذا اغلبيه ما تيديروش لو فيرب في الدرس الاول، حتى انا شحال هادي ما كنتش نديرو في الدرس الاول. مي من بعد بديت نكتشف بان اهم حاجه خصني نبدا بها للناس هو لو فيرب. ابري تيجيو الحوايج الاخرين راسهم، تيجيو بواحد الطريقه اللي هي سهله. هادشي علاش ركز معايا اخي اختي، وعقل على هاد الحوايج اللي خصنا نقولوهم واللي غادي نقولوهم، وعقل عليهم وراجعهم. الا باغي تتعلم تبع غير معايا وان شاء الله غادي تتعلم. غير خصك تبدا تراجع، ما تدوش الفيديو الثاني تحس براسك فهمتي هاد لا فيديو هذا. اتفقنا؟ وما تدوش للثالث تحس راسك بانك فهمتي الاول والثاني. يعني ما تنقش، ماشي غير لحت انا الثاني انت تدوز للثاني. تضبط هذا، واخا الله يجعلك تتفرج فيه 10 ديال المرات. اتفقنا؟ اي كلمه خصك تفهمها تقالت في هاد لا فيديو. المهم لو فيرب في لا لونغ فرونسيز، ولا لي فيرب في لا لونغ فرونسيز كاينين في مجموعات. هادشي خصك تعرفو. الوغ لي فيرب عندنا في مجموعات مزيان، وعندنا واحد جوج ديال لي فيرب ما في مجموعه ما حتى شي حاجه، ما متابعين حتى شي مجموعه. يعني انت خصك تضبط لي فيرب، تضبط المجموعات، عاد تنجيو للجزء الثاني غنشوفوا شنو هو.
Alors, le verbe ou les verbes, les verbes, on a droit à l'af'al. Les verbes pour la langue française, qui sont normalement 3 groupes. Groupe 1, groupe 2 et groupe 3. On a le premier groupe, on a le deuxième groupe, on a le troisième groupe. Ça va bien? Alors, le premier groupe, ce sont des verbes qui se terminent avec ER. Le premier groupe, ou le مجموعة الأولى هما les verbes اللي تيساليو بER. مزيان. Alors, les verbes اللي تيساليو لي بER هما المجموعة الأولى. Par exemple, on a le verbe parler. مزيان. Deuxième groupe, ce sont des verbes qui se terminent avec IR. Les verbes اللي تيساليو لي بIR. هادو les verbes ديال ديال deuxième groupe. هما مثلا le verbe finir. Troisième groupe, ركز معايا. عندنا دي فيرب تيساليو بو عندنا دي فيرب تيساليو بي وعندنا واحد النوع اخر اللي هو ار بحال prendre عندنا لي فيرب اللي تيساليو بي بحال باغ اكزومبل عندي voir voir وعندي واحد لو فيرب تيسالي بو واحد اللي هو aller. اتفقنا؟ الوغ عندي دي فيرب تيساليو ب ار او ار هذا هو المجموعه الثالثه. الوغ on a 3 groupes de verbes. ياك عندنا le premier groupe qui se termine avec UR, deuxième groupe qui se termine avec IR et troisième groupe qui se termine avec RE, IR et ER. RE par exemple le verbe prendre, IR par exemple le verbe partir, savoir كاينين بزاف منهم عندنا لو فيرب فوار اي او ار عندنا واحد اللي هو لو فيرب الي. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا معايا نعطيكم السر على هاد الحوايج هادو. زيادة على هادو كلهم عندي واحد جوج ديال لي فيرب كيتسماو لي زوكسيليير المساعدين، تيتسماو لي فيرب ولا لي زوكسيليير الافعال المساعده. هما لو فيرب avoir et le verbe être. Avoir et être. Alors, dans la langue française, les verbes اللي عندي كاينين هادو. كاين le premier groupe, deuxième groupe et troisième groupe. وعندنا le verbe avoir et le verbe être. وكاينين واحد لي فيرب سميتهم لي فيرب برونومينو. اتفقنا؟ من بعد غادي نشوفو. Mais en général, هادشي اللي خصك تعرف دابا لي فيرب. عندي le premier groupe qui se termine avec ER, par exemple manger, parler, danser, ramasser, etc. وهادو هما اللي تركزوا معايا باش تفهموا. هاد لي فيرب ديال البروميي جروب والدوزيام جروب عندهم علاقه ديالهم، وهاد لي فيرب هذا ديال البروميي جروب الى تقريبا تيشكل لي 80% من اكثر الافعال استعمالا في اللغه الفرنسيه هو لو فيرب ديال البروميي جروب. هذا تقريبا تيشكل لي واحد 15% وهذا تيشكل لي واحد 5%. هذا هو القليل فيهم. اتفقنا؟ واكثر واحد راه هو هذا 80%. يعني هاد لي فيرب ديال البروميي جروب الا عرفتيهم والطريقه ديال لا كونجيغيزون ديالهم نورمالمون ساهله، يعني صافي ضبطتي لي مزيان لا فراز، ضبطتي عليها يبقى لك كتزيد عليهم غير واحد الحوايج اخرين دابا نشوفهم من بعد. وهنايا عندي لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار. هاد لي فيرب هادو افعال مساعده، هادو تيساعدوني فاش نبغي نصرف هاد لي فيرب هادو كلهم، فاش نبغي نصرفهم في الباسي كومبوزي، سوا تنصرفوا مع لوكسيليير اتر سوا تنصرفوا مع لوكسيليير افوار. الوغ هنا تنكون ضابط لا كونجيغيزون ديال لو فيرب اتر اي لو فيرب افوار باش تنقدر نكونجيغي هاد لي فيرب هادو في لو بارتيسيب باسي. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا عليهم نعطيكم السر، قيدوا هاد الحوايج هادو باش نزيدوا حاجه اخرى نشرحوها ان شاء الله باذن الله. هذا اول درس، يعني خصك تشد من الاول. عندي premier groupe, deuxième groupe, troisième groupe. Premier groupe qui se termine avec ER. Exemple, parler, danser, ramasser, etc. Deuxième groupe qui se termine avec IR. عندي finir, applaudir, rougir, blanchir, etc. Troisième groupe, عندي les verbes qui se terminent avec RE. Prendre, rendre, etc. عندي IR, savoir, voir, partir, etc. عندي ER واحد اللي في troisième groupe هو le verbe aller. Et عندي ensuite les deux auxiliaires, soit avoir, soit être. Avoir ou être. هادو مهمين غادي نشوفوهم ان شاء الله. يعني هنا خصك تفهم لي فيرب عندي هاد الحوايج هادو اللي شفنا. دابا غادي تفهم حاجه اخرى. دابا لي فيرب ما يمكنليش نحطهم هكاك في لافراز، خصني نصرفهم.
اتفقنا. شنو خصني ندير لهم؟ التصريف. كيف في اللغه العربيه تنشدوا لي الافعال تنديروا لهم التصريف. في التصريف عندي بزاف ديال الازمنه، عندي 8 ديال الازمنه رئيسيه. 4 تتسمى لي طون سامبل، 4 لي طون كومبوزي، ازمنه بسيطه وازمنه مركبه. ومن بعد عندي لي مود اللي تنصرف فيهم هذوك الازمنه هذوك، اتفقنا. ولكن حنا ما غاديش ندخلوا في هاد لي ديتاي، حيت هذا هو لي ديتاي اللي تيتلف الناس وما تيخليهمش يتعلموا. تيدخل تيلقى داك الشيء مخربق. تصور معايا انت غادي في شي طريق وداك الطريق في طريق ملويه، تدخل وتبقى ملوي تتوحل تترجع بحالك، تتعقل غير على الطريق ديال الرجوع تترجع. انت لا عقلتي على الطريق ديال الرجوع. نو، ما خصناش ندخلوا في هذيك لي ديتاي، خصنا نشدوا الحوايج المهمين اللي خصنا نقراوهم اللي غادي يفيدوني. سينو راه ما عنديش ما ندير انا بهذوك الحوايج اللي ما غاديش يفيدوني، اتفقنا. انت باغي تتعلم، كاينين حوايج خصك تضبطهم. هاد الحوايج خصك تضبطهم، ماشي بالضروره غادي تضبط كل شيء، ما كاينش شي واحد تيضبط كل شيء. خصك شي حوايج غادي تضبطهم باش تقدر تكومونيكي، باش تقدر تغيديجي، باش تقدر حتى الا قريتي تفهم. يعني كاينين حوايج خصك تفهمهم، هادشي اللي غادي نوريكم ان شاء الله باذن الله. الوغ من دابا عرفنا لي فيرب عندنا هنايا، غادي ندوزو اول حاجه غادي نبداو بها لي زوكسيليير، الافعال المساعده مهمه جدا. الافعال المساعده مهمه جدا. حاولوا تركزوا معايا، نعطيكم مساحه هذا الشيء، نتمنى انكم تكونوا قيدتوا. الافعال المساعده مهمه. الافعال المساعده غادي نشرحها لكم ببساطه كيف تندير نشرحهم. ركزوا معايا، عندي لو فيرب اتر اي افوار. ندور افوار، هنا عندي اتر. غادي ندير لكم واحد الشرح بسيط ليهم باش تفهموا. لو فيرب افوار تيتسمى فعل الملكيه، فعل الملكيه. هذا تيتسمى فعل كان ولا فعل كينونه. فعل كان يعني فعل كينونه. فاش نبغي نهضر انا نشرح لكم كل واحد باش ما تلفوش. غنبداو بافوار. افوار عنده بزاف ديال الاستعمالات، ولكن تنحصرهم انا اللي كنت كمتعلم يلاه باغي تبدا، تنحصرهم لك في 3 ديال الاستعمالات. شحال؟ في 3 ديال الاستعمالات الاساسيه. بالدارجه فهمني شنو غادي نقول لك وبدا تطبقهم. فاش تبغي تهضر على السن عند التكلم عن السن، فاش بغيت تتكلم على السن تتخدم لي لو فيرب افوار. ياك هنا عند ما تريد قول عندي. فاش تبغي تقول عندي شنو غادي دير؟ غادي دير لو فيرب افوار. الحاله الثالثه عندما تريد قول فيا، بالدارجه فيا. الوغ سي سامبل. فاش تبغي تقول السن، فاش تبغي تقول عندي، فاش تبغي تقول فيا، شنو غادي تخدم؟ لو فيرب افوار. فثلاثه الحالات رئيسيين. كاينين حالات اخرين ولكن حالات ثانويين ولا دو نيفو انترميديير تنوصلوا ان شاء الله وغادي نقولهم لكم، اتفقنا. مي دابا تنهضروا على لي كا ولا الحالات الرئيسيه. حاولوا تعقلوا ليهم. 3 الحالات: فاش تبغي تتكلم على السن، فاش تبغي تقول عندي، فاش تبغي تقول فيا. نديروا لا كونجيزون ديال لو فيرب افوار غير في البريزون باش تفهموا. في الحاضر تنقولوا j'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, il, elle, ont. Parfait. Alors دابا درنا لا كونجيزون، نطبقوه هنا نعطيو دي زيكزامبل. عند التكلم على السن بغيت نقول عندي 30 عام، شنو غادي نقول؟ تو سامبلومون غادي نقول، ركز معايا، غادي نقول عندي. دابا هذا عندي، عندك، عندها، عنده، عندها، عندنا، عندكم، عندهم، عندهن. اتفقنا؟ هذا هو المعنى ديالو حيت هو فعل الملكيه. فاش نبغي نقول عندي 30 سنه تنقول جي 30 ans. تو سامبلومون. اتفقنا؟ غنمشيو عندما تريد قول عندي. فاش بغيت تقول عندي شي حاجه، مثلا عندي قلم ولا عندك قلم. دابا قلنا عندي تنجيو tu as un stylo. اتفقنا؟ tu as un stylo، عندك قلم. فاش تبغي تقول فيا، مثلا بغيت نقول فيا الصح تنقول لك j'ai chaud. الوغ سامبل ما كاينش حاجه اللي صعيبه. J'ai 30 ans, tu as un stylo, j'ai chaud.
يعني هادو الاستعمالات الرئيسيه ديال لو فيرب افواغ. حاولوا تعقلوا عليهم، حاولوا تحفظوهم، حاولوا تدخلوهم لدماغكم. اتفقنا؟ غادي ندوزو لو فيرب، غادي نصرفوه عاد نديرو الاستعمالات الاساسيه ديالو. حاولوا غير تركزوا، راه تخرج فاهم ان شاء الله من هذا الدرس هذا ومن هذا لا فيديو هذا. حاجه وحده اللي تنطلب منكم هي البارطاج مع لي زامي ديالكم وفي لونطوراج ديالكم. مثلا تنقولوا جو سوي، تنقولوا tu es، il، elle، nous sommes، vous êtes، il، elle avec s، sont. مثلا هادو الاستعمالات الاساسيه ديالو هو تنحصرهم انا في 3. حاول تركز معايا، انا تنسهل عليك المأموريه في 3. فاش تبغي تهضر على المهنه عند التكلم عن المهنه، مهنه ياك، المهم ما ديوش على الخط ديالي، تنتمنى انكم تكتبوا او ميم با. فاش تبغي تهضر التكلم عن الحاله النفسانيه ياك، وهنا الحاله الجسديه. تنتمنى على فكره تكون بالكم، يعني 3 الحالات. فاش تبغي تقول المهنه تهضر على المهنه، فاش تبغي تهضر على الحاله النفسانيه، فاش تبغي تهضر على الحاله الجسمانيه. تنتمنى ان كل شيء يكون واضح. فوالا مزيان. يعني نديرو دي زيكزامبل. عند التكلم عن المهنه بغيت نقول لك انا استاذ، غادي نقول لك جو سوي. هاهي هذه معناتهم. شوف، جو سوي انا، tu es انت، il est هو، elle est هي، nous sommes نحن، vous êtes انتم، ils sont هم، elles sont هن. مثلا بغيت نقول انا معلم، تنقول لك جو سوي بروفيسور، جو سوي بروفيسور انا معلم، جو سوي دكتور انا طبيب، جو سوي ان انجينيور، جو سوي انجينيور انا مهندس، جو سوي بيلوت انا ربان. فهمتوا؟ يعني كاين بزاف. التكلم عن الحاله النفسانيه بغيت نقول لك هي مثلا سعيده، هي سعيده، هي فين هي ها هي الي، كاينه الي هو، الي هي، ها هي الي شنو مالها اوغوز. فوالا بارفي. الا بغينا نهضروا على الحاله الجسديه، الحاله الجسديه شي واحد مثلا طويل، شي واحد قصير، شي واحد كذا، بغيت نقول لك نحن مثلا، بلا نحن مثلا انت قصير، انت ولا انت صغير، انت صغير، تنقول لك tu es، ها هي tu es petit. شفتوا شحال زوينه ساهله، ما كاينش حاجه اللي هي صعيبه. tu es petit انت صغير، يعني سامبل و افيكاس. حفظوا هذا الشيء، عقلوا على هذا الشيء، ركزوا فيه. انا بغيتكم تفهموه، ماشي الصراحه تحفظوه، غير تركزوا فيه، حيت الا ركزتي فيه غادي يجيك ساهل. غادي يبان لك بان لا لونغ راه شي حاجه اللي هي ساهله، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. يعني يكفي انك تركز، خصك غير شويه ديال التركيز وشويه ديال المثابره وشويه ديال الامل، والانسان تيزيد لقدام وربي تيكمل عليه. اتفقنا؟ حاولوا تقيدوا هاد الحوايج هادو وعقلوا عليهم. الوغ لو فيرب افوار فعل الملكيه، لو فيرب اتر فعل الكينونه. عقلوا على لي زيتيليزاسيون ديال هاد لي فيرب هادو، عقلوا عليهم. هذا هو الاستعمال الاساسي ديالهم، هو هذا. كاينين دوطخ ايتيليزاسيون غادي نشوفوهم ان شاء الله من بعد في الدرس الجاي ولا في الحلقه الجايه. غادي نشوفوا لا كونجيغيزون ديال هاد لي فيرب هادو. اتفقنا؟ غنديروهم غير بواحد لا فاصون هي ساهله، غادي تجيكم ان شاء الله ساهله وغادي تفهموها. من بعد غادي نشوفوا عناصر اخرى مهمه، وغادي نبداو نضبطوا كل عنصر، غادي نربطوه مع العنصر اللي قريناه. غادي نضبطوا كل عنصر. دابا ان شاء الله فاش غنضبطوا لي فيرب غادي ندوزو للعنصر الثاني، غادي نضبطوه وغادي نوليو ندخلوه مع لي فيرب. عاوتاني فاش غنضبطوا العنصر الثالث غادي نوليو ندخلوه مع العنصر الاول والثاني، ونبقاو غاديين هكا باش نوليو نكتبوا ان شاء الله دي باراغراف، نوليو نكتبوا دي تيكست، نوليو نكتبوا دي زيكستري. عطا الله ما نديرو نوليو نقولوا او ميم با. اتفقنا؟ حاولوا غير تبارطاجيو لا فيديو. نقول لكم الصراحه، الا لقيت واحد التفاعل، لقيت ناس عجبهم هذا الشيء، تيبارطاجيو لا فيديو، حيت هذا الشيء هو اللي تيخليك انت الانسان محفز، انك تدير واحد لي فور. دابا لا فيديو تقريبا فيها 20 دقيقه، تدير واحد لي فور، انت تتبغي دي ريكومبونس. لي ريكومبونس ماشي بالضروره ماديين، مي يقدروا يكونوا غير معنويين. فاش تشوف لي فيديو ديالك تيتشافوا، الناس عجبهم داكشي، لي كومونتير زوينين، فيهم دعاوي، فيهم رحمه الوالدين، انت تعجبك الحال وتتبغي تعطي المزيد والمزيد والمزيد، تبغي تخرج كيف تنقولوا ما في جعبتك. وانا متاكد بان انا خرجت ما في جعبتي. بزاف ديال الناس غادي يتعلموا، بزاف ديال الناس ما غاديش يبقى عندهم هذه الصعوبات اللي كاينه في اللغه الفرنسيه. كان معكم مازنيتي، على امل اللقاء بكم في فيديوهات جايه وفي الدور الجاي. تنقول لكم السلام عليكم.